تستغيث منهم الحرائر ويصرخ منهم الصغار، فهبوا لنصرتهم وابذلوا المال لمواساتهم حتى تزول محنتهم وتنكشف شدتهم. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصدقة تطفئ غضب الرب. أخرجه الترمذي. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه، فقد فاز المستغفرون وربح التائبون. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، انكشف الغطاء وسقط القناع. تحالفت الأفاعي وتمالأت الأعادي، ولا يرجى من الحية الرقطاء سلم ولا حل. وخبيث المذهب نتن المشرب لا أمان له ولا عهد. وأما القاتل السفاح فسينال عاقبة ظلمه وجزاء صنعه، وما ربك بغافل عما يعمل الظالمون. ولا رحم الله منه شعره ولا أسكن منه عرقا، وعجل الله حتفه ومنح المجاهدين كتفه، ومزق ملكه وحزبه وجنده. ونصر الله قريب وآمال أهل الشرك تخيب. وصلوا وسلموا على خير الورى، فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أصحاب السنة المتبعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر المجاهدين في الشام يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في الشام يا رب العالمين.